اتفرجوا على ايه يا جماعه؟ قولوا بقى انتوا بتتفرجوا على فيديوهات مستر بيست لوحدكم يا جدعان؟ قولوا لي ان ده مقلب رامز الجلال الجديد يا جدعان، وانتوا بتضحكوا عليا صح؟ يا رامز خلاص شربنا المقلب والله. يا رامز يا رامز، ده مش رامز جلال يا هبل، ده عملاق حقيقي. انا جوعان وعايز اكل وملاقيش اكل.